السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبت لكم اخر نوع تاع كاطو وهو الكعك. ما نقولكمش كعك وهران ولا كعك تلمسان ولا كعك وجده ولا كعك، l'essentiel كعك تاع الغرب. الجزائر في الغرب يديروا هذا الكعك بزاف، parce que وليت نقول كعك وهران. انا ن partager معاكم plusieurs recettes، يكومونتو لي لا ما فيهش البيض، انا ن partager لي ما فيهش البيض و partager لي فيها البيض. l'essentiel الكعك تاع الغرب تاع وهران يجي طري كيما راكم تشوفوا فيه، ما يجيش كشغل يابس يتقرمش، يجي طري كيما راكم تشوفوا فيه وساهل. نروحو نشوفوا les ingrédients. نحكموا ال récipient تاعنا، نديرو فيها زوج كيسان تاع حليب يكون دافي ونص كاس نتاع لحظة en poudre، الحليب en poudre وقرصه ملح. اللي ما عندهاش الحليب en poudre دير زوج كيسان حليب. ونديرو sucre vanillé، la vanille liquide ولا بودر، ونزيدو zeste de citron ولا تاع تشينا، نكثر شوية zeste de citron ونخلطو. نزيدو معاها مغرف تاع خميره الخبز ونخلطو غاية. alors زوج كيسان تاع الماء ونص كاس تاع حليب en poudre لحظة، ولا زوج sinon نعوضوهم بزوج كيسان تاع حليب و zeste de citron ومغرف كبيرة خميره الخبز و la vanille. نجيو هنايا نزيدو كاس تاع فرينه ونخلطو غاية ونغطوه ونخلوه يتفاعل، نخلو هذيك الخميره تاعنا تتفاعل. نحكمو هنا récipient وقت اخر نديرو فيه نص كاس نتاع زيت وحبه بيض وهادو les épices تاع الكعك، شنان النافع حبه الحلاوة. روحوا عند اللي يبيع العطار اللي يبيع العطور ولا عطينا les épices تاع الكعك، يعطيهم لكم مخلطين، sinon يعطيكم كل واحد وحده، يكونوا مطحونين ومنقيين. من بعد ما تفاعلت لي الخميره الاولى اللي درتها مع الحليب وال zeste de citron la vanille، نجو هنا نخلطو الخليط الاول مع الزاوج، نخلطوهم معايا ونزيدو عليهم قرصة نتاع ملح والفرينه. الفرينة الاولى زدت ربع كيسان وقعدت نزيد، ما نجمش نقول لكم نيشان شحال فرينه. la pâte خلوها toujours تلصق، قلت لكم انا كاع العجائن تاعي سواء خبز ولا هاد بريوش ولا كحك ولا la pâte تكون من تتلصق لنا شغل هذيك الحاجة تاع تنجح لنا. هنا نبقاو نزيدو في الفرينة كيما قلت لكم، نزيدو عليها واحد la levure chimique، الخميره الكيميائية، نقلعو ال fouet نبداو نخدمو بيدينا شغل نعجنوها. voilà نلمو غاية la pâte. نلمو الفرينة عينا ميزانا نديرو ونلمو بيدينا ونشوفو. انا la pâte شغل ما نعجنوهاش وعلي يقلها التعب ولا يقلها ويخرج لنا خفيف بزاف، ما تامنوش كيفاش يخرج. انا toujours هذا الكعك نخليه دقيقة التالية نديره، نبغيه يقعد لي عادة toujours هكا جديد وطري. هنا فوق plan de travail تاعنا شغل نراوحه هكا غير شوية واحد 5 minutes ولا، وندير في récipient ونغطيه ونخليه يضاعف الحجم تاعه. من بعد ما ضاعفنا الحجم تاعه نجو هنا نديغازوه ونقسموه على شحال من حبه. انا ما نكبرش الحبة بزاف وما نديهاش صغيرة تاني بزاف. bon هنا نسيت باش نستعمل لكم الميزان، mais نتوما عندكم ميزانكم. voilà نقسموه. ونحطوهم كاع في كاش assiette ولا plat ولا ندوروهم كيما راكم تشوفوا، ونحطوهم في plat تاعنا ونسيو كيفاش نديروهم كاع قد قد، نديروش وحده كبيرة وحده صغيرة. ونجو هنا نقسمو deuxième pâte تاعنا parce que la pâte الاولى كبيرة قسمناها على زوج. وفي هذاك ال plat نغطوهم ثاني نخلوهم يخمروا pour la deuxième fois. نبقاو هنا نحكمو بالحبه ونحلوهم ونرولوهم كيفاش كيما mini panini. voilà. ندير لهم كاع هاد العملية من بعد نولوا لهم. voilà كاع نكملوهم كيما هاك. شو نحلو la pâte ونرولوها. نستفوهم كاع في plat ونغطوهم، نبقاو نخدمو. نبداو بالاولى ونجو جايين. نخلوهم شغل يضاعف شوية الحجم تاعهم، ماشي بزاف، ونعاودو نحلوهم. نحلوهم غاية parce que في ال four غادي يعاودو ينتفخوا لنا. ونقسمو هنا بالمقص ولا بالخدمي كيما نبغوا، بالمقص يساعدك خير. ونبلعو كيما راكم تشوفوا، ونستفوهم كاع في ال plat مغطي papier cuisson، sinon نكونو دهنينه. نعاودو la même chose ثاني بداك المقص ونبلعو ونزيرو في الوسط. C'est bon كملتهم، استفهم كاع في ال plat ونديرلهم الفوقه. نحكمو صفار البيض، درت معاه شوية la vanille ونديروه من فوق. نبغوا نديرو شوية جنجلان ولا شوية سكر كيما نبغوا، وندخلوهم لل four يكون حامي، نشعل لهم من تحت على 200 درجه ولا 180. كي يدون هذيك la couleur dorée كيما راكم تشوفون، نعاودو نشعلو عليه من فوق. راكم شفتوا كيفاش يجي خفيف بزاف، فيه واحد الريحة الدار vraiment راهي تقلب بالريحه، يجي خفيف وساهل وبنين وبلا تعب وبلا دلك. Alors نتمنى تعجبكم la recette وتجربوها ان شاء الله. صحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة عيدكم ان شاء الله يا ربي. À la prochaine، بسلامه.